خوتي، السلام عليكم خوتي ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم على مكيف المتحرك ذاتي، شفناه حتى في فيديو سابق. هذا نوع تاني، نوع دوز. كثرت الايامات هذه المكيفات المتحركة. المكيفات العادية هذيك ال split خاطرها غلو برشا معناتها في تونس، وصلوا حتى المليون ومليون وواش. بدت الناس ماشية لهضمتي، ارخص نوعية هم هضمتي المتمزلات المتحركة ال double هضمتي. هذا تيجي برا وهذا الداخل، وهذا ال cage متاعه، هذا ال cage متاعه فكيناه كل، هو cage متاعه بالكارتة فكيناه كل. المشكلة متاعها في الجعبة هذه، الجعبة هذه هكا تتلوك كيما الخيط متاع التليفون هاك، ما يتكسروش معناتها، لكن ممكن مولاك طبق. باهي خوتي، تويك هذه كانت هني هيك، فكيناها بال chalumeau، كانت في البلاصة هذه هيك، ها هي كانت هيك، فكيناها بال chalumeau. هذه تيجي شادة هني بال presse، شادة هني بال presse، وهذه انا قصيناها قصة سمحة، قصيناها قصة سمحة، وهذا تل هذا خرجناه بعيد. تويك باش نعملوا طريف نحاس زي هذا هيك، باش نحطوه هني، نلبسوه هني هيك ونلحموه، بعدين نحطوا هذاتي هني. خليكم معنا اخوتي، طريقة بحول الله ناجحة 100%، بحول الله نتغلبوا على الصعوبات الكل. خليكم معنا لحظة بلحظة اخوتي. هي طريقة هذه صعيبة شوي، لكن بحول الله نجمها، ملحومة بالنحاس، نحاس أصفر مش بالكسونة، نردوا بالنا، ملحومة بالنحاس الأصفر، ملحومة بالنحاس الأصفر. باهي، يفصل داخل نحاس أحمر، البرة هذا inox، لازم يتلحم بالنحاس الأصفر، ما يتلحمش بالكسونة. باهي خوتي، هذيك باش نعمل الجنيال هذيك لازم نوسعوا فيها هذيك باش تدخل في الجعبة هذه هني، هذه باش تدخل فم لازمنا نوسعوا فيها، فهمت ولا لا؟ نحطوا لها كعبة متوسطة، بعتلي كعبة كبيرة، نوسعها ضريبة ضريبة باش ما تشركش وباش ما تكسرناش الجنيال. جربوا هذه صغيرة، باه جربوا اللي بعد، هذه مليحة، باه جربوا هذه كده، نبدو بهذه الأول، هاي هذه قبل المتوسطة، نبدو بهذه الأول، بعدين نبدو اللي بعدها. هي بسم الله، حلو فيها على الآخر، حل على الآخر، حل فلتاج على الآخر، على الآخر، على الآخر، أبداها من الأول. باه بسم الله، هاي خوتي، تو باش نبدو نوسعو. ها مش عارف تشوفوا فيها ولا لا، ان شاء الله تكون واضحة عندكم. بسم الله، تبدأ توسع بشوي بشوي. ايوه باهي، تو نبدلو اللي بعدها. هي انا وسعت شوي، نبدلو اللي بعدها. هي بسم الله، بدلو الراس هذاك نحو هذا، نحو الراس هذا. ان شاء الله ما يبداش الفيديو طويل عليكم بركة. حاجات هذه لازمها تفهمها بالتفصيل باش تجي تخدم حاجة ما تكسرلكش ولا تفد منها. لازم تجي جنيار تكون موجودة عندك. باش وسطها ديما حط، قربها شوي، حاول توسطها لداخل. ايوه انا جيت في بلاصتها، فهم. كاسحة شوي، يحب لها شوي قوة معناتها، قوة بسيطة مش قوة كبيرة. كان تعمل لها ضريبة زيت هني أحسن وأحسن، راه اللي يحب يعمل ضريبة زيت هني باش تبدا تزلق زلقان يكون أفضل وأفضل. ها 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 بديت التوساع. على الاخر، دير على الاخر ديما. بسم الله، بارزة وصلت على الاخر. ابدا حل تبعيك، ابدا حل، حل على راحك، حل حل حل. هاي خوتي، شوفها من هنيك باش يساعد. شوفوا من الناحية هذا، شفتوا القطر هذا، شوف القطر هذا تو، شفتوه كيفاش يساعد. ما شاء الله هيك يكفاها. تو نشوفوه. انا دخلت على الاخر هذيك وسط امورها واضحه. باه تو نقص لكم مليحه باش نركب بلاصتها ونلحم باش ما نوليش الفيديو طويل عليكم، ان شاء الله تستفادوا منها. ولا عليكم ما تقصوش الفيديو، خلوكم تتفرجوا على الفيديو كامل باش تستفادوا منها. طريقه معناتها اول مره بحول الله تتجرب، هذه اول مره. باهي خوتي، ها طريقه لحمناها، ركبناها البلاصه نتاعها نشوفوا فيها، لحمناها مش لتحت هذيتي من هني، مش عارف تشوفوا فيها ولا لا، سامحوني خاطرها راهي نحبش نحركها ياسر باش ما تحركش هذيتي، باش نلحمها تو خاطر الفوقانيه هذه اللوطانيه انا صحيح لحمتها، مازالت الفوقانيه هذه هاني ركبتها هني، اولا نلحم. عملتها طويله خاطرها فاز طروف مقصوصين، عملتها طويله باش زوز طروف هذول المقصوصين هذا نعوضها. شوف الطول هذا، شفتوا الطول هذا، عملت هذه طويله باش نعوض زوز طروف هذامتي المقصوصين هذا، زوز طروف هذامتي هذاك هو، باش ما نخسرش الطول نتاع الوحده، تولي جعبه طويله جعبه قصيره تتكسرش الاخرى. باهي خوتي خليكم معنا بحول الله نلحمها لحمه سمحه وان شاء الله تنجح معنا العمليه. باهي خوتي ان شاء الله ناجحه تويك عمليه اللحام. انا لحمناها نشوفوا فيها، هي لحمناها هني، انا اللحام تاع ال flexible هذا، وجاب لحمناها لوطه. لكن اهم حاجه البلاصه هذه النحاس هذاك لحمناه، انا لحمناها امورها واضحه. تويك باش نعملوها pression، تويك باش نعملوها pression ان شاء الله، ان شاء الله تنجح معنا العمليه. نجيبوا لها خيط courant، بسم الله نعملوا pression تويك، pression تاع الهواء، بسم الله. هذه pression تاع الهواء، بسم الله. قوية هذا قاعدة طالعة. ها دي طالعة، ها ها زيد حط صبعي هنا. واصلة تويكا 15 بار ماشية 250، نحطها سيدي في 300، في 300 ونجرب، خليها توصل 300، خليها توصل 300، خليها توصل 300، 300 ونزيد نجرب. ايوه قريب توصل 300 هني، زاد شوي زاد شوي، ريزه فوتنا 300 اصل، هاي 300 بار. بسم الله. حلو في الكيبل تاع الهواء هذا. باه هذا flexible نتاع الموتور، كان راكب في الموتور، هاي راكب تويكا في 15 بار اللي هي تقولوا لهم انتم 300 300 في الفان، انا فايت الفان وفوق في 300 اهو. طريقة ناجحة 100% الحمد لله. معناتها قسم بالله العظيم في بالي ما فماش معناتها واحد على اليوتيوب عمل اللحام في معناتها في ال flexible هذا. ال flexible هذا اكثر حاجة معناتها يبدلوا فيه، يا يبدلوه نحاس العادي ولا يبدلوه نحاس هذاك النوع هذا هيك، نحاس نوع هذا هيك، هاك اللي يتعوج ياخذ برشا فورمات نجم تعوج هيك ذاتي، نحاس هذا ما يمشي معاك يطاوع. لكن احنا خليناه في ال d'origine نتاعه، ما بدلناش النحاس هذا، خليناه في ال d'origine نتاعه. بعتالي هذاتي نحاول نفكسيه هني في الحديد هذا باش ما يعاودش تقطع مرة أخرى ولا حاجة، فهمتوا؟ نعملوا له طريف collier plastique نشدوه في أمريكا نحولها أمورها واضحة، أو نخلوه مدة ربع ساعة ما تحش ال pression، نبدو نسكرو ونشرجو ونعملو ال vacuum نتاعنا ونبدو نشرجو إن شاء الله. والسلام والعافية أخوتي، تنسوناش تدعمونا بالاشتراكات وال like، وبعد ما نسكروه إن شاء الله تنزيد نعمل لكم عليه فيديو إن شاء الله بحول الله. السلام والعافية خوتي.